هل سمعتم عن النبي الذي يحيى الله على يديه جيشا كاملا؟ فاستمعوا إلى هذه القصة. إنه النبي حزقيال عليه السلام، الرجل الذي أظهر الله على يديه آية عظيمة، وهي من أعظم القصص الدالة على قدرة الله المطلقة على الإحياء بعد الموت. في زمن بعيد خرج قوم من بني إسرائيل من ديارهم وهم ألوف، فرارا من وباء شديد حل بأرضهم، وخافوا أن يدركهم الموت في بيوتهم، فظنوا أن الابتعاد عن أرض البلاء ينجيهم من قدر الله، فأراد الله سبحانه أن يعلمهم أن الموت والحياة بيده وحده، وأن الفرار لا يرد القضاء. قال تعالى: ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت فقال لهم الله موتوا ثم أحياهم إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون فأماتهم الله جميعا في الأرض التي خرجوا إليها وسقطوا بلا حراك، ثم بمرور الزمن صارت أجسادهم عظاما يابسة متفرقة في الصحراء. ومضت سنوات حتى مر نبي الله حزقيال عليه السلام بذلك المكان، فرأى العظام متناثرة، فتوقف متأملا في قدرة الله، وقال متعجبا متضرعا: يا ربي، كيف تحيي هؤلاء بعد أن صاروا عظاما ورفاتا، وكيف يعودون إلى الحياة بعد هذا الفناء؟ فأوحى الله تعالى إليه أن ينادي العظام بأمره، فامتثل النبي لأمر ربه فنادى، فتحركت العظام واجتمع كل عظم إلى موضعه، ثم كسيت لحما، ثم غطيت بالجلد، ثم نفخ الله فيها الأرواح فعادوا أحياء قياما ينظرون. فلم يكن ذلك هلاكا دائما، بل كان آية عظيمة ليعلموا أن الموت والحياة بيد الله، وأنه لا ملجأ من الله إلا إليه، وأن الفرار لا ينجي من القدر. سبحان الله. ونختم بقول نبي الله يونس: لا إله إلا أنت سبحانك